السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في رفيسه ديال يوسف. يلا كتاب دابا ودرتها. كنت تسنيت البنات حتى جاو من المغرب. راكم عارفين الرفيسه بلا حباب راه ماشي رفيسه. دارت لي واحد السيدة صاحبتي، صراحة دارت لي رفيسه مسكينه نهار خرجت من السبيطار، وهي ولات سيمانه قبل مني درت عليها وفاش ولدت انا دارت عليا. ايوا هذه ديال الحباب صراحة كتكون عاوتاني بوحدها ملي كيتجمعوا الصحاب والحباب وهذا كتجي احسن حاجة صراحة. هي رفيسه، هي جماعة، ملي كيكونوا جماعة كتكون رفيسه صراحة زوينة. ايوا ولينا درناها ولينا تجمعنا. تسنيت ناديه ولمياء حتى جاو من المغرب وقدوا وليداتهم في مدرسه وقدوا حويجاتهم وعاد تجمعنا كتاب وتجمعنا. هنايا عندي الدجاج كنت شرملته. هنايا درت رفيسه غير خفيفة، ما درتهاش، ما كثرتش فيها العشوب بزاف على حسب ناديه يلاه كانت دايرة عملية. صافي هنا الدجيجات هادو شديتهم شرملتهم ليلة قبل، درت لهم شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الابزار، شوية الخرقوم، كنور ديال الزعفران، شوية زيت بلديه، شوية السمن الحار، الملحة، هادشي اللي درت وصافي ورقدتهم. هنا حتى الصباح هذا رديتهم يطيبوا. هنايا كنعقدهم، عقدت ليهم رجليهم عندك لا يطيروا داك لا يهربوا ليا من الجميلة. هو الدجاج ديال الميريكان صراحة دغيا كيطيب، دغيا كيطيب، ما كيمحنش، ولا رخيتي عليه تيتفرتت. هنايا حكيت مطيشه، هاد مطيشه كنديرها في المرقه ملي كنحيد الدجاج كنديرها، كتخطر المرقه وكتبنو، وفي نفس الوقت كتجي المرقه خفيفة ديال الرفيسه، وكتعطيه حتى اللون، كتعطيه زوين وصافي. وهنايا دزت قطعت البصله زدتها على ديك مطيشه اللي محكوكه. دابا هنايا فاش غادي نحيد الدجاج غيطيب وغادي نحيدو، غادي هاد البصله ومطيشه النص ديالهم غادي نطحنو، والنص غادي نخليه هكاك صاين، غادي نلوحو هكاك في الجميلة باش هذيك البصله اللي مطحونه مع مطيشه حتى هي كتخاطر المرقه، كتجي المرقه صراحة زوينة. حيت انا هنايا قلت لكم رفيسه دايرها خفيفة، ما دايرش، ما مكتراش فيها العشوب، ما درتش فيها بزاف ديال الحوايج، ما درتهمش فيها. مرة اخرى ان شاء الله نشارك معكم رفيسه بطريقة اخرى. انا كنديرها بواحد الطريقة اخرى على حساب ناديه، درتها خفيفة باش نيت تاكل فيها وما تضرها ما والو. هنايا زدت ليهم هذوك الدجاجات، زدت ليهم الثومه وزدت ليهم معلقه ديال السمن الحار، وكنخليهم يطيبوا، كنمرقهم وكنخليهم كيطيبوا حتى كيطيبوا، كنحيدهم كندهنهم بالزبده وكندخلهم في الفران باش كيبقاو رطبين، حيت هما كينشفوا. الا نشفوا مشكل تيقصح الدجاج. هنايا راه درت ليهم ديك المعلقة صافي، غادي نسد عليهم وغادي نخليهم حتى يطيبوا، وغادي نمشي غادي نرديت العدس بوحدو وطيبت حتى الحلبة بوحدها. راه نتوما غادي نتردوا البال، ما درت فيها لا عدس لا حلبة لا حتى شي حاجة، خليتها هكاك على حسب ناديه. ما بغاتش فيها لا ما دارش ليها زعما لا حلبة لا حتى شي حاجة في المرقه، خليتها ليها خفيفة. ايوا وطيبت العدس بوحدو وطيبت الحلبة بوحدها ودرت تفايه حتى هي. انا راه ما كنديرهاش بالتفايه، دابا تتعجبني التفايه وتا راجلي عجباتو التفايه وليت كندير ليها التفايه. هنايا حيدت هذوك الدجاجات طابو، حيدتهم وها هي مطيشه والبصله طحنتهم زدتهم، والنص الاخر غادي نزيدو هكاك صاين يطيب معاهم، باش تجي باينة فيها هذيك البصله. مثلا نطحنوش كلشي. ما غاديش. كاين اللي كيطحن كلشي، وكاين اللي كيدير نص هكا ونص هكا، وكاين اللي ما كيطحنش كاع، وكاين اللي ما كيديرش فيها مطيشه. كاين اللي حنايا طريقتنا راكم عارفينها، كنديروا فيها العدس وهذا والحلبه. ولكن الواحد عاوتاني فاش يكون شي واحد مريض جاي عنده ولا هذا، يعني خصو ضروري يدير بحساب هذاك السيد. ايوا دابا نخليهم يطيبوا مزيان. راه هنا باقا ما درتهاش المرقه، تتشحرت مزيان، عزت ليها المرقه. هذا العدس ها هو طاب. العدس درت ليه غير عطريه عادية وصافي. هو الحلبة زدت ليها المرقه من الكميله وصافي، وخليتها سلقتها في الاول وخليتها تغلات مزيان مع ديك المريقه وصافي. هنايا زدت شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الابزار وشوية الخرقوم، ودرت شوية السمن الحار زدتو، وزدت حتى القزبر حبوب. راكم عارفين قلت لكم انا راه في الاول الدجاج ما درتش ليه التشرميله بزاف، هنا حيت غنمرق زدت ضروري زدت شوية ديال العطريه باش تبنان، حيت الا ما زدتلاش ما انا ضروري كنزيد ليها شوية ديال العطريه هكا في الاخر باش كتجي بنينه. دابا وزدت الملحة صافي، وخليتهم حتى طابوا على خاطرهم، ودزت كملت الشي الاخر ديالي. وهذا هنا خليت المرقه ديال الدجاج يطيب، طيبت شي الاخر كلشي. هنا وجدت dessert ووجدت طبيله باش نشربوا اتاي، وجدت كلشي باش نكون هانيه. هنايا درت داكشي خفيف، درت كيكات ودرت واحد المحنشه وصافي واتاي. هادشي اللي درت صافي. هنايا دزنا بغيت نسقي، نبدا نسقي هنايا. كنحط شوية ديال المرقه هو الاول، وكنزيد التريد شوية بشوية، كنزيد شوية التريد وكنسقي، حيت باش كيتسقى كامل كيجي مسقي كيجي زوين، يعني باش كيفزك كامل ما كيفزكش من الفوق ويبقى من التحت، يعني باش كياخد حقه كامل في المرقه. وهذا التريد هذا راه ديالي انا صايبته، وفاش كنبغي نسقيه كنسخنو في الفران. الفران كيجي صراحة كيجي زوين فاش كتسخنيه في الفران. واخا يسخنوا الفران مزيان وطفيوه وديروه في الصينية ودخلوه الفران، صراحة راه كيجي غزال ما تخافوش كاع منه. ايوا صافي هنايا غادي نكمل كلشي التسقيه، وغادي نزينو الرفيسه ديالنا، وغادي نديرو غادي نحطوها ناكلوها. صراحة جات بنينه واخا ما طابتش معاها العدس واللوبيا سميتو العدس والحلبه، صراحة راه جات زوينة. شتي الدجاجات ما حمرتهمش بزاف، حيتاش ديال الرفيسه ما خصهمش يتحمروا بزاف باش يبقاو رطبين، يعني هما راه ماشي المرقه ديال الرفيسه، هما راه في الاصل راه ما كيتحمروش، راه خصهم يبقاو هكذاك. انا صراحة ديال الدجاج ديال الرفيسه ما تزيدش عليا يكون محمر، ولكن فاش كيجيو الضياف يعني ضروري راه خصو يكون محمر. وهذا هنايا سميتها التفايه، ما درتي التفايه ديال الكسكسو راكم عارفينها، راه كلشي راه عارفها. هي كنزيد ليها شوية ديال المزهر في الاخر، يعني باش كتجي هذاك المذاق ديالها، ما كتجيش هذاك المذاق ديال القرفه مجهده، باش كتهرس ليها هذاك المذاق ديال القرفه والحلاوه ديال الزبيب، كتلف ليهم هذاك المذاق. صافي زيناها هنايا بالكنافه والبيت سمان والتمر، هنايا غير والزبيب سميتو العدس والحلبه درتهم بوحدهم، ما درتهمش مع داك راه. صافي وهنايا حطينا الطبيله ديالنا، ايوا وزيناها بالعدس والحلبه. صافي داكشي simple. ايوا وجلسنا كناكلو. كانت ناديه وشعيبه ولمياء وانايا، وكانت معايا واحد البنت صاحبتي اخرى جديدة هنايا في تينيسي، وحتى انا راه جديدة هنايا، هي الله جات عام من المغرب. ايوا هنايا وصلنا لاخر ديال الفيديو، وبصحتنا وبصحتكم ان شاء الله.